السلام عليكم عائلتي الثانية ومتابعيني الأعزاء، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نديرو التتمة ديال الفيديوهات اللي سبق لحت في القناة، اللي كندوي فيهم على موضوع المساعدات المالية اللي كتقدمها هنا إيطاليا للمهاجرين. مرحبا بكم في قناة حنان في إيطاليا. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع كيهمنا كاملين كآباء وأمهات هنا في إيطاليا، واللي هو الفلوس أو المساعدات اللي كتعطي الدولة للدراري الصغار، واللي معروفة ب assegno unico. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش تعرفوا شكون عنده الحق فيها وشحال كتعطي وكيفاش تسجلوا. شنو هو بعدا assegno؟ خصنا نعرفوا بعدا شنو هو assegno. هذه مساعدة شهرية كتعطي لكل طفل كيتزاد، مثلا هنا كيتزاد هنا من نهار كيتزاد هنا حتى كيقفل 21 سنة، ولا الدراري الصغار اللي كيجيبوهم والدين وهما باقين صغار، 3 سنين 4 سنين 5 سنين وانت طالع. المهم حتى كيقفل الدري 21 عام. وإلا عندك وليد ولا بنيه ذوي الاحتياجات الخاصة راه ما كاينش الحد للسن، يعني كيبقى داك الوليد كياخذ هذيك المساعدات، ما كاينش زعما ما كاينش واحد السن باش انه يحبس. غادي ندوزو شكون اللي عنده الحق يستافد. الدولة كتعطيها للجميع، داكشي على سميتها universale، ولكن كاينين شروط اساسية. يكون الاب او الام مقيم في ايطاليا وعنده اقامه قانونية permesso di soggiorno، يكون الطفل عايش هنا مع والديه في ايطاليا. مثلا جبتيه من المغرب، انا كنحاول نبسط، كنحاول نهضر بواحد الطريقة باش اللي كيتصنت يحاول يفهم. مثلا ولدك جبتيه نتيا من المغرب وكاين معاك هنا، هادو هما اللي كيستافدوا من هاد المساعدات. دفع الضرائب او الاقامة في ايطاليا لمدة سنتين على الاقل، خصك تكون دافع الضرائب مخلص ال reddito، وتكون هنا في ايطاليا لمدة سنتين على الاقل، ويكون عندك عقد عمل محدود او غير محدود المدة، المهم يكون عندك عقد عمل. غندوزو دابا شحال كيعطيو، وهنا غادي نرجعوا للساروت اللي كنت هضرت عليه في الفيديوهات القدام. علاش قلت لكم اللي ما شافش الفيديوهات القدام يمشي يشوف الفيديوهات القدام حيت غادي يستافد. هضرت على الساروت اللي هو ال ISEE. هنا فين كينفع ال ISEE راه هضرت عليه في الفيديوهات اللي فاتوا. المبلغ ماشي محدود عند كل شيء، باللي كيتحسب على حساب الدخل ديال العائلة. الا كان ال ISEE هابط راه المساعدات كتوصل لاقصى مبلغ ممكن للطفل شهريا. الا كان ال ISEE طالع بزاف او ما دايرينوش كاع، ال ISEE كيكون كيتعطى للحد الادنى اللي مضمون للجميع. واحد المعلومة اخرى، المبلغ كيتزاد الا كانوا عندك اكثر من 2 دراري، مثلا كانوا عندك 3 او 4 الدراري المبلغ راه كيتزاد. وإلا كانوا الوالدين بجوجهم خدامين، وإلا كان الدري اقل من عام، هنا فاش المساعدة كتطلع. وهنا غادي ندوزو لاهم مرحلة في هادشي، الاوراق وكيفاش تقدم ال domanda. الشرح ساهل بزاف، اما دخل مباشرة لموقع INPS باستخدام SPID او ال carta d'identità elettronica، او تمشيو عند patronato. patronato هما النقابة، وهما كيتكلفوا ويديروا لك كاع الوراق فابور. المهم شفتوا راه ساهل هادشي، راه ماشي شي حاجة وما صعيبش. المهم هو ال ISEE. انا وحاجه اخرى باللي هذا الطلب كيتجدد تلقائيا كل عام، ولكن ضروري خصكم تصايبوا ال ISEE باش تعاونوا هاد المساعدة تكون شوية طالعه. ال ISEE راه كيتبدل كل عام في نفس الشهر باش ما يقطعوش عليك او ينقصوا لك من المبلغ اللي كيعطيوك. ايوا كان هذا هو الموضوع ديال اليوم، هو المساعدات اللي كياخذوا الدراري الصغار. كنتمنى هذا الفيديو يكون فادكم. وجاوبت على اسئلة ديالكم اللي كيتسائلوا عليها بزاف ديال الناس هنا وما عارفينش فين يمشيو، ولا الناس اللي يلاه جاو ما عارفش فين يمشي، ما عارفش فين يسول، ما عارف حتى حاجة. المهم انا درت هذه القناة باش نساعد الناس، باش داكشي اللي دزت منه انا ومريت منه، داكشي اللي عرفت نشاركو معاكم الحاجة اللي فيها الفائده، والحاجة اللي دزت منها انا ما سولت حتى شي واحد عليها، ما مشيت جبتها من شي فيديو، ما هزيتو من شي بلاصه، ما منتوقش. هادشي اللي دزت منه انا، والناس اللي كاينين هنا ومثلا شافوا هذا الفيديو راه غادي يعرفوا بصح هادشي اللي كاين. اما كتدخل الموقع INPS، ولا كتمشي للنقابه، ولا كتمشي لشي CAF، وتما راه كيجاوبوك. راه كاينين كيهضروا، كاينين تما مغاربة كيهضروا بالدارجه ديالنا. ما كنتش كتعرف الطاليانيه راه كيهضروا معاك بالدارجه. المهم تجري على وراقك، على وراق وليداتك، باش تا هما يستافدوا. الله يحسن العون. راه عرفتي هنا الغربة راه صعيبه، بنادم كتخدم المراة وكيخدم الراجل والمعيشه غاليه، بعدا باش يتعاون شوية على الوليدات. المهم انا كنتمنى يكون هذا الفيديو نال اعجابكم، يكون عجبكم المحتوى اللي كندير، وما تنساوش، ما تنساونيش، ما تنساوش تشتركوا في القناة حنا في ايطاليا، وتخليوا لي شي like زوين وشي تعاليق ديالكم. سولوا على اي حاجة بغيتوها، اي حاجة وحلتوا فيها سولوني، انا غنجاوبكم بكل فرح وبكل سرور. والله الا هاد القناة درتها باش نعاون الناس، حيت انا نهار جيت ما لقيتش اللي يعاونني، ما لقيتش، ما عرفتش فين نمشي. كنسول الناس، شي كيعطيني داكشي مضبوط، شي كيعطيه ليا ناقص. حتى تنمشي عند الناس كنبقى شي كنترجمو، شي ما كنعرفوش، شي كنبقى كنقول لهم راني ما عارفاش. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، كتهضرنا فيه على المساعدات اللي كياخذوا الدراري الصغار. المهم ما تنساونيش من اللايكات ديالكم. ما نطولش عليكم باش ما يجي شوية الفيديو طويل بزاف. الله يسهل عليكم كاملين. حتى اللي بغات تجي كاينه في المغرب وبغات تجي تقدر تستافد من دابا باش دير بحسابها وتعرف شنو باقي، شنو كيتسناها، تقرا اللغه، بزاف الحوايج اللي كاينه دابا في المغرب. ولا راجلها هنا بغى يجيبها، ولا كاينه المراة هنا بغات تجيب راجلها، تعرف اشنو كيتسناها، اشنو هما الوثائق اللي خصها تجيب اشنو. وان شاء الله باقي الفيديوهات الجاية غادي ندير فيها باقي عندي على المساعدات المالية اللي كتعطي هنا ايطاليا. كنتمنىكم تدعموا هذا المحتوى اللي تندير باش تستافدوا منه نتوما كاملين، ويستافدوا منه الناس اللي كاينين هنا وما كيعرفوش شنو يديروا، فين يمشيو، فين يجيو. نساعدوا بعضياتنا، علاش لا؟ الانسان داز واحد الحاجة ما فيها باس انه يشاركها مع خوه ولا اختو باش تا هي تعرف شنو كاين، ما تجيش هنا موضره. كاين اللي ما كيبغيش يعاونك، خصوصا الا كانت العائلة ما كتبغيش تعاون. انا كنسطر على العائلة ما كتبغيش تعاون، حيت ما كيبغي لك حتى واحد الخير، ما كيبغي لك حتى واحد الخير من غير والديك. صافي صافي، ما تقولش ليا، ما يقول، ما يناقشنيش شي حد الا واحد الفئة قليله. المهم ما نطولش عليكم الفيديو باش ما يجيكمش ممل. تهلاو في راسكم، السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي.